الدار علاش نبلوك؟ هات هنا عليك، هات هنا، هات نوريك فيكم. طيرة هدب الدب طيرة، انتو تقعدوا طيرة يا حنانة، طيرة ايدي خويا، طيرة يا بنت طيرة. سيا ولد اختي ما فقوش. استنى، لا يلعب في الشلزم. اسمع، الطيرة وحضر هكا هو تموتوا كان على الهندي المقش. كويس يا وخي. اي هكاك من غير ما تدفعوا باكم رجعتوا رقدتوا مرة. حتى انا باش نمشي نعمل لها تعطيلك الناس الكل من الصباح وانا مبروط ظهري تقز، كايني ماخذها باليطاش وهي بتزورني. اسمع انت اقعد، يجي شاك الطباخ اعلم. شافي شافي عيط له، شكون شافي شافي يا وليدي، شكون شافي شافي يحيي له، شكون شافي شافي حلالي، شكون شافي شافي زيد عاود، شكون شافي شافي يحيي له، شكون شافي شافي حلالي، شكون شافي شافي اقرب لي، شكون شافي شافي خبط له، شكون شافي شافي شكون شافي شافي يا وليدي، شكون شافي شافي. تسعة متحامين في خلطة؟ لا لا، خلطة متحامية في تسعة. هكا تو نخلطك عليها. قول صباح الخيرك بس. صباح الخير الصباح. نهارك طيب. الله عليك ابو جمعه، نهارك طيب، صباح الخير. صحيح صحيح. يا ابو جمعه يا اخي الخلاص اليوم. كان مش اليوم غدوه ولا من بعد غدوه ولا الجمعة الجاية. الجمعة الجاية. بشوية ساعة اخر مل باش نغرب لوحدي. حق الرمل. شكون شاف شاف يا وليدي، شكون شاف شاف غربلو، شكون شاف شاف زيد عاود، شكون شاف شاف غربلو، شكون شاف شاف نرتاح زيد عاود، شكون شاف شاف تعسيله، شكون شاف شاف يا حليلي، شكون شاف شاف واخذي، شكون شاف شاف في حاله فوق جمعه ضرب روحك هاو جانا. اسمر واحد وانت ابو جمعه ما هي مسجله دي. ارجع ليك مستور عيط ليك، ارجع. هكاك عاونوا خويانك مش ياك ابو جمعه. واش بيه ابو جمعه؟ لا شيء ما بيه. مالا الشيف قال لكم جروا اليجور. السيمان. واش مدخلنا في السيمانة؟ هذه مسجله. الشيف قال لكم جروا اليجور. قلنا يعض الياجور. هاي يا جماعة حطوا بلاطكم. هاي جر لي يا جر بو ستة، جر جر لي يا جر بو ستة، جر الشيخ عادل حتى جر جر لي يا جر بو ستة، جر والشيخ عادل حتى جر جر لي يا جر بو ستة، جر والشيخ عادل حتى. بس شوية بس شوية بس شوية. اخذ جروا في الياجور ولا دوروا في الزيرو؟ لا لا دوروا في الياجور. بس شوية صح. وش هي ذاك؟ هذاك يزور. مش هذا. هذاك. هذاك اللوطة يزور ذين. راح راح. هذه ما تكون كان عملتك انت. إيه؟ مش حطب هذايا. انا بتاع الشنطي الاخر. ما زلتوا تركلكم في التاي. هودي وين تشوف فيه انت التاي تو؟ عليه انا زاهي. هودي شاف منبه علينا قال التاي ما يدورش، ما عدتوش طيبوه، بطلناه ما تشوفوا هنا خلاص. هكا ولا يا جماعة؟ يا نعم ابو جمعه، الشاف نبه علينا ما عادش طيبوا التاي، ما عادش طيبوا التاي. كلمة رجال هذه يا راجل. هيا في لماء. مسك هذا معانا. واش مدخلك؟ تحكم فيا؟ يحكم فيك ربي. باهي. هاي اسمع، ارجعوا اخدموا على ارواحكم، شو عندكم فيه؟ عارف وين ماشي لا. ايوه هو مشى على روحه ارتحنا منه. الزاهي ولد عمي. اخي مش تعمل لنا برا التاي الصباح، راه الواحد عليه ظلامته. استنى استنى يبعدك الصباب. حليلي ذيب كل ملح. ايوه ولد اختي برا طلع فوق انت. عس مليح لعله يرجع ولا يجي على غراض الشيخ. ما تطلعش فوق للسطح هنا على السرير وما ترقدش. عس مليح. هاي هات معون الصنعة هنا. والبراد. صحيت وخلطت. ولا شعر النار. ولا مشارك بالسكر. لا ما عنديش فلوس، نشرب من البراد الثاني. اخي وقتاش ناويين يخلصونا؟ يزني طبعا يخلصونا تقول عليك تاخذ في الملايين. مد شد ها 200 فرنك من عندي ناموسيه. وهم الصرفات اللي عندي زيدوا خذوهم. صحي مد هنا برا انت خاف واحد فين جيب لنا 300 والبقية خذ بيهم حلوة فليو. يا وريم الفيا يا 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 لا علينا يا خاوي العايب وانا عيشتي لا يا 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 لا عليها يا حما عريسان اليوم ما يحضرش الدريب برك. هيا ازاي هاو كاس من البراد الاول على كيف كيفك. لا ما بتعرفني ما نشرب كم البراد الثاني. اي عادة سميت اعطيني كاس حتى يجي الخلاص. استنى يشرب غيرك. وانا لا. ايوه يا جماعة. يا الشيخ لا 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 مش هو كده. واستنى جا ثبت روحك المرة دي، جا ولا ما جاش؟ بالك مو جمعة. ثبت مليح تنفق. واش على كتر التاي؟ واش عملنا نحن؟ انا من الصباح ونحن نتخيل، هاي الناس كل تتخيل. واش باش تردونا هذا يا الشيخ؟ على كتر التاي؟ هاو هو نهار كامل يشرب في التاي في القهوة. ما الحكاية ذي نتاع الشيخ؟ شفت العوج نتاع العباد هذي؟ يا حليلي الشيخ يعطيكم الصحة، هذه الخدمة ولا بلاش. هاي سيدي عندكم نهار من عند الشاب منقوب. انتم محسوب اول نهار ولا اخر نهار. ايش تعمل غادي؟ يا خليك خدمتك وليك تعب على ركايبك مرة واحدة. انت عندك نهارين من عند الشاف راحة منقوبين. الشيخ الشيخ الراح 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 انا اشوف. شوف هنا ايش تم؟ ها شوف 70 وتلحق قطي. الشيخ اخر الشيخ السباق واش فيه؟ واش فيه السباق؟ واش فيه السباق؟ ترى واش فيه؟ واش فيه السباق؟ ها الشيخ ها stop stop خدمة بس. السمان خرج من هنا. يا جماعة اللي عنده مال، اللي عنده بيوت، اللي عنده مسح، اللي عنده عصار يجيبها. اما صار بلا السمان تهز وانتم راكين هزموا الواقع. السمان كان هنا اول من هو السمان؟ ها حتى واحد ما يحسبوا هذا السمان. ها استنى يا شيخ اخي اليوم الخلاصة. اليوم الخلاصة خلاص خلاص هذا خليه يخدم يا شباب. والسمان تهز من هنا يا شباب. هكا تو كلام يصير منه. هاي نتبعوا خط هاو ماشي من هنا. امشي يا شباب. في المشهد علاه الفي علاه. شفت يا شيخ ونحن قاعدين نبلوا بالرمز. شيف شيف مازال مكمل. يا شيف شيف من هنا شيف. الراح جاي الراح الراح يا شيف الراح الراح. شاف معايا الراح الراح. امشي طول امشي طول. مازال يا شيف وخويا الراح. الراح جاي الراح الراح. استنى يا شيف خط وخط اخر يا شيخ. ومن هنا هاي نكتبوا روحنا جماعة يمشوا من وجماعة اخرين من. فكرة هايلة يا الزاهي بالحق. شدك وش هي ضي؟ تلكي ولكي تلكي وشي. تنزل على الفيصة تطلبني وقت اللي تحب. ضيني شفتك تتحدث به انت وكابو جمعة. بالضبط. وين ابو جمعة؟ اخي نزلك ولا تسهلني يا شيخ. ما نعرفش وين مشى ابو جمعة. تعرفوش كيفاش يا جماعة؟ اللي يحب يمشي مع الشيخ يمشي مع الشيخ، واللي يحب يمشي معينا يمشي مع الشيخ. هاي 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 هاي. السمان مثل الموت. زاهي زاهي تسمع فيا؟ الو الشيخ. تسمع حاجة؟ انا مازلنا نتبعوا في الخط، مازال متواصل. لا لا حاضر. هاي هاي يمشي ويمشي. السيمان وفاء. هاي ارجعوا انتم من ارواحكم. هاي ايش خلاص اليوم؟ خلاص برا، ارجعوا من ارواحكم، تو وقت خلاص هو. هاي برا وخدموا. استنى استنى شيخ، يهو السيمان مستناش وعامل الدورة الهكا. ماذا نواصلوا؟ ازاي؟ مش عملت الخط مازال متواصل ونحن انا قاعدين ندوروا في البلاد. لا، بالنسبة لنا احنا قاعدين نتبعوا في الخط. وانا باش نكملوا. لا. الشيخ هذاك السيمان ابيض، هاو السيمان من هنا بتاعنا، هاو ثابت هذاك السيمان بتاعنا. ثابت هاو. هلا نتبعوا الجري. هكا هو خط السيمان وفات. هاكا اللي يصب في حفرة. ارتحنا. هاي فرق. زاهي يا زاهي. الو، شكون معاي؟ معاك الشاف. وش عملت؟ الخط بتاع السيمان وفاء لقيناه يصب في حفرة. في حفرة؟ اسمع شاف، السيمان عنا نحن هنا مازال متواصل. الجماعة على شكون يعدوا فيه؟ هو هبطوا السيمان للدهليز وعاودوا طلعوه، مع شكون طايحين؟ يا بوي. سيب عليك يا الزاهي من السيمان. كيفاش يا شاف نروحوا كاكا نكملوا البنية بلا سيمان؟ ما هي ترخ. تيش يهمك فيك سيمان، بر اخدم على روحك. اسمع يا شاف، لا قررت مواصل. يا زاهي افهمني بالكدا، ارجع لخدمتك وبرا طيب على روحك تاكي كيما تحب، وحتى نهار المنقوب ما عادش منقوب باش تخلص فيه. اش هي يا شاف، حتى وخلينا نواصلوا عاد، خلينا نشوفوا خيرتها وي. طيب عليك يا زاهي واخدم على روحك. مازال مكمل الخط وتفحوا هيك. زاهي وش تعمل؟ تبعوا في الخط. فما خط؟ خط السيمان. تو هك خلينا الشانتي وقاعدين تداوروا. نداوروا. تودي راهي مسجلة ذي. مسجلة المرة ذي، مسجلة عليك انت. الو السيف. شبيك اش تحب؟ الخط وفاه والسيمان وصل لبلاصته. اي لقيناه. شفت منين مشينا نحن؟ على اليمين هكاك تمشي طول، من بعد الدورة الثانية على اليمين. انا لقينا ابو جمعة هنا راهو. برا اجري بجرته، اجري قاعد تكفوش، ما تسيبوش يجيبوني الشيخ. هاي يا شيخ. ايش بيكم؟ ايش ثم؟ هاو السيمان وصل حتى لهنا. هي عاد شبيه. هاي ومن هنا طلع هنا، ومن هنا مشى غادي، ومن غادي تعدى طول للليقة. وش يهمنا فيه السيمان مشى للليقة ولا مشاش؟ هاي والكاميون هذيا ماشي كاميونتك. لا مثبت. زيد اخزر لها مليح. هاني نخزر، مش كاميونتي. ماشي كاميونتي. برا ماشي كاميونتي يا اخي، تحب تلصقها فيا بالسيف؟ ومن وقتاش انت وليت طول لسانك معايا؟ هات هذاك من هنا. سامحني شاف، ما لما تكون كان كاميون ابو جمعه. ممكن. ابو جمعه عنده فلوس باش يشري كاميونه. يا جماعة ابو جمعه عنده كاميونه؟ لا ما عندوش. هاو وقتاش كسبها؟ تو كاميونتك ولا يا شيخ؟ ماشي كاميونتي. برا ولد اختي يطلع في الكاميون. برا ماشي كاميونتك. وازاي وش تعمل؟ زي يا زاهي والماشي. ما قلت ماشي كاميون. يا زاهي انت راك ما فهمتنيش. لا فهمتك، خلي انت ايعك عندك. بالنسبة للكاميونه كاينها متاعي. اما بالنسبة للسيمان ما نعرفش فين جاء. مالا ما دام الكاميونه كاينها متاعك، حتى نحن كاينها هزينها المول المول. زايد انت ولد اختي انت. انت يا زاهي راني الشام. حكاوية في عزوز وحولي، حكاوية في عزوز وحولي، حكاوية.